يابا اليوم انتم شرفتونا وعلى راسي احطكم، وانتم اوادم ومثل ما قلتوا تجون جيتوا، الله بالخير. الله بالخير يابا. شلونك حجي؟ زين. اخبارك؟ زين. امورك؟ زين. بعد شلونك؟ مفتح. يابا احنا جينا اليوم نطلب ايد بتكم. ايش تطلب؟ جيب انت رجلك تطلب من ذولك عوف، بس كان ما جابوا لك. يجيك الشاي حجي. ما اريد. حجي ما اسالك. اريد. حجي ما اسمع. اريد. حجي مو ما اريد ما اريد ما اريد. لك. يابا احنا سالنا عليكم هنا بالمنطقة وعرفنا انه انتم ناس اوادم. جيب رجلك وزيت عليهم ذولك مقطمين. انت بالمال. حجي ما اسمح لك، انا من حجي سعد والكل يعرف منو حجي سعد. لك امك شو اسم امك؟ حجي شو لك باسم امي؟ امك. ها؟ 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 نزهت. انت من نزهت؟ اي. نزهت اسمينه؟ اي حجي. يابا نزهت ايام ايام. ايام ايش حجي منين تعرفها؟ نزهت هاي نزهت. حجي عيب لا تجيب طار النسوان. جيب. ما يصير. جيب رجلك. اسكت. اسكت. ابن سعديه. يابا انتم جايتكم على العين وعلى الراس، بس احنا امك خوش مرة ايام ايام. يابا احنا جينا نحكي بالحاضر وبالغايب. فضها الله يخليك. اي جيب خلنا رجلك. احنا جبت نسوان حللها ويا امك. نزهت يابا نزهت تاريخ. تاريخ ايش حجي؟ يابا هذا ابن خوش ولد حباب اخونا. جيب لك برجلك ليش اخوك هذا طب قطب من سعديه. هسه عيني قبعوا واخذوا، انا ما عندي اي مشكلة. امك بعد اسمينا؟ لا ضعفت. نزهت بعد تاكل بالصفر طاس. حجي من لك هاي التفاصيل؟ نزهت ايام ايام يابا نزهت. يابا خلينا نقرا الفاتحة. نزهت. ايش بيها نزهت؟ خوش مرة. اجيب لك رقمها حجي، شنو الموضوع؟ يابا تاريخ. عمي شايفين كل الخير، اخذوا البنية، ايش تريدون تاخذون اخذوه. هاو هاو ها وجيناكم الليلة. اسكت تجيب رجلك، هاي البسته مالتنا القديمة، سمعوا هاي البسته الجديدة، سمعوا. هاو هاو ها. ها. هاو هاو ها. ها. هاو هاو ها. صار من الموضوع؟ يا نكبايه. ولكم ضايع. يا نكبايه. ولكم ضايع. قوموا طلبوا انتم ولا قوموا. يا نكبايه. ابقى لوحدك. يابا يعني نزلت وياك، نزلت يابا ايام ايام نزلت ايام.